فيلم حياة الماعز. فيلم نصاب مزور. الفيلم يتكلم عن إساءة للشعب السعودي، والفيلم أثار غضب الشعب السعودي، والفيلم هذا صار ترند والناس كلها تسولف بيه. خلينا نشوف وراح نعطيكم مختصر الفيلم وهل يستحق كل هذا أم لا. الفيلم بالتسعينات لشباب اثنين من الهنود طلبهم كفيل سعودي يشتغلون بشركة، وأول ما نزلوا بالمطار بوم جاء شخص غريب وأخذهم، وهذا الشخص مو الكفيل نفسه أوكي، وداهم بصحراء قاحلة يرعون أغنام. وواحد من الهنود اسمه نجيب يقول أنا كل يوم آكل رغيف خبز واحد وأشرب الماء مع الغنم وأنتم كرامة، وظليت على هذا الحال لكم سنة أوكي. ويقول سلبت حريتي وحتى جواز السفر، ويقول كنت بصحراء قاحلة حرارة قوية بالنهار وبرودة سامة بالليل. يقول نجيب كنت مجبر أرعى الماعز، وكنت أتعامل كعبد مملوك من قبل هذا الشخص. ويقول كنت أتعامل بوحشية ومتحمل الضرب والجوع والعطش. ويقول نجيب صار صوتي قريب للماعز لأنهم كانوا من الوحيدين اللي يمي، وكان يعرض للضرب المبرح كل ما حاول يهرب ولغلغلغ. وبالنهاية هذه أفعال فردية لا تمثل شعب كامل مثل المملكة العربية السعودية. الصالح والطالح موجود بكل مكان، والدليل قابيل قتل هابيل، واثنينهم أولاد نبي، فمستحيل نشوف شعب كامل كويس أو شعب كامل مو كويس. أتمنى تفهموني. 2 3 ألف ما يمثلون شعب كامل. تمام. صحيح الخير يخص والشر يعم، ولو نريد نحسب حساب فردي أقل شي نقوله سليمان الراجحي الله يرحمه تبرع ب7 مليار دولار للأولاد وللجمعيات الخيرية والناس الفقراء، ولا وعاش بالدنيا زاهد رغم الثراء. المشكلة بكاتب السيناريو. عاقبوا يا أخوان بارك الله فيكم. هو والمخرج النصاب. كثير من الهنود يعيشون بعز وكرامة في بلادنا العربية ولله الحمد، فأنا أشوف الناس لا تأخذ الموضوع بجدية وتسوي هذا الفيلم ميمز اوكي. سووا ميمز يا اخواني. شوفهم هذا اخونا بالله شلون مسوي هاي الصورة ميمز. السلام عليكم، مطلوب عامل راتب 2,000,000 ريال وبيت جاهز. اللي ما افتهم شنو السبب، هذا الشخص نفسه اللي اخذ الهنود وخلاهم بالصحراء يطلب عمال النوب، منو مستعد يروح؟ والله ما اروح له لو يعطيني 10 مليون ريال. الشخص هذا يدور عامل حتى يسوي حياة الماعز من جديد. This is نصاب بي سي. تمام. فلا تهتمون اخواني، حياة الماعز فيلم نصاب مزور. الشخص اللي اخذ نجيب الهندي لا يمثل سوى نفسه، وبالمناسبة ترى هو مو الكفيل. الله الله على الفصحى. وبالنسبة للممثل العماني ما أدري ليش وافق على الفيلم هذا. أنا بصراحة متوقع من علي شاكر شخص ثاني يمثل، بس ما متوقعها من هذا الشخص أبدا، وما متوقعها من ممثل عماني. ومثل ما ذكرت سابقا الواحد لا يمثل إلا نفسه، هذا ما يمثل عمان وهذا اوكي. والشخص هذا اللي سرق الهندي لا يمثل الا نفسه. رفعت الجلسه اكتم. وبالنسبه للهنود نفسهم طلعوا وقالوا احنا ما نقصد الاساءه للشعب كامل، نقصد لكم فرد، وهذول كلهم لا يمثلون سوى انفسهم. رفعت الجلسه اكتم. لايك واشتراك بارك الله فيكم، وخلونا نوصل الى 500 اتوقع اوكي. تصبحون على خير.